السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم على قناتكم، هذه القناه ديال ولد بلادكم. دابا غادي نمشي ندير واحد البريكول عندي في الدار. عندي شي دار في واحد البلاصه سميتها كاستيو. غادي نمشي لها، عندي واحد شي بريكول وغادي نوريكم شنو كاين. واحد نص ساعه ولا نكون تمايا. ها لي هو هاد الساعه. خير. صباح الخير وصباح الخير. صباح النور. صباح الخير. ياك ما داز لكم شي ابل، داز لكم ستوندار، داز لكم لايف. مومو راه سمعني مومو. تمام. صباح الخير بعدك. صباح النور هادو اخويا. ملي ويت كانوا في الكونجيلاتور. راه قد الملح هذا. قاد المعلاش. اخبارك حبيبي؟ اخبارك اخويا؟ Écoute-moi, حبيبي. pardon, mais avant d'aller au travail, je vais juste te dire une chose. Ouais. Parce que j'ai appelé le standard. Rane, d'abord, j'ai des contacts avec ton standard privilégié. Il me passe à l'antenne sans même que toi tu sois au courant. Oh, j'ai vu ça, c'est la première fois que ça arrive. Yaak. La première. تتحاسبوا من بعد. تتحاسبوا من بعد. Je voulais دابا te dire aussi que. Ouais, c'est ça. Je voulais Plus de te dire priorité aussi que. que j'ai les. Oui. Ouais. J'ai aussi les clés de chez toi. Des 3 serrures. Des 3 serrures. Je me suis arrangé avec sa femme. Mais comme. C'est pas bon ça, c'est pas bon. Ça sent pas bon l'histoire à dire. Mais Ça cette blague ne marche pas car tu n'as pas de femme. Pour toi non plus. Pour moi non plus. Non, je déconne. Ah, ouais. Mais je voulais juste te dire, ton mec il m'a donné les clés. Ouais, c'est bon. Et il m'a donné. Cette blague non plus ne marche pas. Cette blague ne marche Pour pas. toi non plus. Ah, Momo, ça fait du bien de te parler après. La حبيبي. personne qui a fait le jingle de la Minute Sport, Ouais. on dirait qu'on ne veut pas le laisser rentrer dans le studio. C'est la Minute Sport. Eh ben, c'est la Minute Sport. Il a dit, j'ai un signe de l'affaire, ouvrez-moi la porte. سخفان حيت كنتريني الشجله متريني بسخفان Sauf, regarde, اخويا. pardonne-moi, Ouais. je prends l'antenne, je sais, de manière inopinée par le biais de ton équipe. Vraiment, ils sont super, ils m'ont donné un code. Il y a un code spécial que je donnerai aux auditeurs plus tard. اخويا Compose un tu as ce numéro pouvoir, qu'un c'est code incroyable. spécial. Gad Elmaleh, moi il bosse avec moi, ça fait des années. Yaak. Le show il s'appelle Momo Morning Show et toi parce que c'est Gad Elmaleh, priorité VIP, VVIP. Non, frérot, ouais. ne cherche pas d'autres raisons. C'est une histoire d'argent, tout simplement. Combien? Avec les temps qui courent, pas cher. Ah, frérot, avec les temps qui courent, comme les acteurs ils tournent pas, ils veulent tourner avec les autres maintenant. Qu'est-ce que tu veux faire? C'est ça le problème, on tourne pas. On tourne sur nous-mêmes en ce moment, frérot. La dernière fois que j'ai tourné, c'est pour chercher une place. Je te jure, c'est... Et ça me fait très plaisir, frérot, parce que d'être à la radio aujourd'hui, parce que je te dis la vérité en toi et moi. Je te dis vraiment la vérité. Tu sais comment je t'aime. La dernière radio que j'ai fait en France, c'était une radio des poumons. Ouais. C'est la première radiophonique que je fais. Voilà. Maintenant, j'ai par contre une petite réclamation, si tu me le permets, Momo, vite, avant d'aller au travail. Ça va au travail. J'ai pas de travail. C'est ça ce que j'allais dire, mais parce que tu travailles, ça d'abord. Là, je vais aller préparer. Tu sais, on fait un live avec plusieurs humoristes samedi, Inch'Allah. On C'est doit samedi préparer prochain. parce que samedi prochain. Mais... Donc, vous pouvez vous connecter du Maroc, bien entendu, geeksonlive.com. Voilà, vous regardez le show. Toi, Momo et l'équipe, je vous donnerai des codes spéciaux. Comme ça, toi aussi, tu rentres tout à coup. Merci beaucoup, frère. Merci beaucoup, frère. Merci. Tu sais, ce qu'on peut faire, c'est faire gagner les auditeurs des codes, frère. Ah oui. Non, je peux pas. C'est dur en ce moment, frérot. قضية مزيرة. مزيرة. قضية محاكة. محاكة. Je suis serré. J'avais un copain, à chaque fois, il me disait quand on était petit au Maroc, Gad, je suis serré. Traite-moi d'un dirham. Serré. Toute sa vie, il a vécu serré. Il s'est desserré un peu maintenant. Là, il y a un truc qui m'a étonné parce que, comme tu sais, moi, je vous écoute tous les matins. Je dis, je vous écoute. Le tout
c'est ce qui t'a. هذيك وركتي شد تو. هنايا وي وي هي اللي فرشاتك tous les matins هي اللي فرشاتك. واو je me suis auto خرج على راسي. Exactement, ouais, exact. Non, il est vrai que ça m'arrive de tomber par hasard sur ton émission. Et je dois te dire qu'il y a un truc qui m'a fait marrer. Quand tu as fait un jeu et il y avait une espèce de question, de réponse à trouver, une espèce de jeu avec des questions devinettes, tu as dit un humoriste, Moumtin, Maghrebi, et la personne a trouvé mon nom. هنا وصلت الخوت هاد الدار، هنا وصلت هنايا. مرحبا بكم عندي هنا في هاد الدار. انا تنصلحها، تنحاول نديرها شحال من عام وهي كنتسامح فيها. دابا انا عاد وليت نصلحها. مرحبا بكم اخوت. هاد الرخام جبتو من المغرب، هذا جبتو ديت واحد الكروسه واحد العام، جبتو شحال ثقيل. بلاتي كنسد الباب، سمحوا لي اخوت نسد الباب. فوالا هذا هو شعل الضوء. هاد دخل هاد الدروج، هما هادو الدروج ديال الرخام جبتهم من المغرب. هاد الرخام جبتهم من المغرب وعاد صاوبتو هنايا حطيتو. عاد شوفوا الدار اللي تنصاوب هنا. هادي الكوزينه هنايا راه مازال عاد تنصلحها. هاد الكاس راه شفتو من المغرب، ماشي جا عندي واحد الدري من المغرب سميتو صالح، الله يذكرو بخير. هو هاد الشي عامل باش جا عندي هنايا وخدم معايا واحد شي 15 يوم ولا شحال، وصاوب ليا هاد الكاس. نصاوب شعل الضوء. فوالا ها هو شنو داير هنايا. والله يذكرك بخير صالح. ولا شتي الفيديو ولا هذا عيط ليا، مرحبا بك. هكا دير ابوني معايا. السميه راه تبدلت، راه مابقاتش هذيك السميه اللي كندير في القناه. سمحوا لي اخوات غادي نحل الشرجل واحد 2 دقائق. ها الشرجل ها هو هذا الجرد اللوز. وقلت لك صالح لا هذيك السميه ديال اللي كنت داير في القناه راه بدلتها، مابقاش هي السميه. دابا درت ولد بلاد في الغربه. كان داير واحد السميه سميتها سي بوسيبل، هما اللي كانوا متبعين عليها جميع المشاهدين اللي كانوا متبعني. ايوا دابا غنبدل الفيديوهات، ما بقاش هذاك الشيء اللي كتندير شي ديال البريكولاج. غندير داكشي، نبقى دائما داير البريكولاج، ولكن ما يبقاش هذاك الشيء فيديو في الشهرين ولا الشهر هذا. غنولي هذاك الشيء ديال الشيء بحال اللي غيبقى كل نهار تقريبا فيديو ولا فيديو اليومين، باش تتبعوا كاع الاحوال وتتبعوا. دابا جيت هنا باش غادي نصبغ. البروج هي ديال الفوق. هاد البيوت ديجا صبغتهم البارح. الضوء هذا كاين واحد البيت هنايا عارف، هذا بحال ديبارة بحال هذا. كاين ها بيت هنايا، هذا تا الكابس اللي تا هو اللي صاوبو لي الدري اللي جا من المغرب داك الصالح. شي بريكول ماشي شي حاجه مزوقه. هذا الدوش هنايا، هذا داير فاف. هذا واحد الديبارة هنايا ندير الطارو ديال الماء، كاين طارو ديال الماء غيكون ماكينة الصابون، غيكون هذاك الشيء اللي كاين. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غتابعوا معايا، غادي نكمل الصباغه. انا بديت نصبغ هنايا بس واحد الكوش ابيض، وغادي نبدا نشوف الضوء. خوتي
خوتي خواتاتي، مرحبا بكم على هذه القناه ديال ولد بلاد في الغربه، مع بن عيسى من سيدي سليمان من ولاد حميد دوار زينه. تنسلم على جميع مغاربه العالم، المغاربه المقيم بالخارج والمغرب وداخل المغرب، ونسلم على ولاد حميد ولاد سيدي سليمان وجميع المشاهدين اللي متبعني، اللي كنت متبعني في القناه القديمه هي سميتها سي بوسيبل، ولكن بدلت لها السميه درت قناه ولد بلاد في الغربه. ايوا غادي نوريكم كاع هادشي اللي تندير، ومن بعد غادي نتبعوا واحد درت هاد القناه بدلتها لحقاش غادي نفتح واحد الشركه، وهذيك الشركه غادي نبداها من ا زاد. راه دابا حطيت البلان البيرمي كونستروير، كانت ترفض ليا لحقاش كاين شي مشاكل في حساب الارشيتكت. المهندس هو اللي دار واحد المشاكل ديال حساب لاكسيسيبيليتي ولا سيكوريتي، ما كانش دايره مزيانه. ودابا انا وليت عاود البلان وحطيته راسي وعمرت هذوك الورق راسي باش ما يكونش شي مشكل، ولكن المشكل تيجلس 4 شهور. انا حطيته هذه السيمانه، وغادي نوريكم كيفاش غتبنى الشركه من اول من الارض حتى النهايه، حتى الوقت اللي غتخدم فيه. ومن بعد غتكون واحد سيربريز، ما نقدرش نقول لكم شنو هي الشركه ديالاش، ولكن الشركه غتعرفوها في اخر اجل. دابا غادي نتبعوا الصباغه، نكمل الصباغه لحقاش بان الصباغه الفوق، وغادي نصبغ باقا هي كوزينه، باقا هي الصاله ها هي، ومن بعد غنحط الماتيريال، نحط الكوزينه نكملها هي باقا مفغاق كامله. ها هي هنايا نوريها لكم بلاتي ندوزها للجهه الاخرى. سمحوا لي، الكوزينه باقا مفغاق جايبه حطيتها هكاك نوجد بها، خاصها تجلج وتنقى وداكشي. مابقاش داير مع الكاري غيدخل في راس الشهر، بقات 18 يوم، وخاص كلشي يكون كامل من 18 يوم. دابا غتتبعوا معايا دقه بدقه وتعرفوا شنو كاين وشنو غادي ندير. الضو الكونسويا الكونترول داز اللي عندي ديال الضو صافي، ما كاين حتى شي مشكل، خديت الضو. غنوريكم كيفاش شي من بعد غنوريكم كيفاش تخدموا البريزات، كيفاش تخدموا لي سيركوي سامبل، لي سيركوي دوبل فاي بيان، لي سيركوي افيك انتيريغوتور. هادشي كامل بزاف الحوايج ديال الضو اللي نقدر نوريكم، اللي ماشي تريسيان يقدر يتعلم، يقدر يفهم اي حاجه، كيفاش تجبد من بريز لبريز، كيفاش تقدر دير واحد طابلو دو كومونيكاسيون، واحد طابل دو ريبارتيسيون. هادشي كامل غادي تشوفوه دقه بدقه، تبعوا معايا. وانا صافي نخليكم الساعه غنمشي نبدل حوايجي، غادي نلبس حوايج الخدمه. الله يعاون. بسم الله. C'est pas parce que j'ai un petit peu que tu n'as pas le droit de J'applaudis ça, moi j'applaudis ça, c'est vrai. frérot, d'être l'applaudissement le plus fatigué de toute ma carrière. Voilà, c'est de l'applaudissement que je viens de faire. C'est la fin de ma carrière. Je suis tout seul à faire. Je suis بوحدي يا صاحبي، بوحدي. كاين البنات في ستوندار. Mets-toi au moins devant un miroir. دير شي حاجه اخويا، سمح لنا على هذا التصفيق هذا هو التصفيق هذا هو نهار frérot, بن pourquoi عيسى. tu parlais de ça? بن عيسى خوكم بن عيسى Ça, ce sont من des فرنسا، valeurs quand j'étais petit. من دوار ولاد حميد، Et en fait, moi, دوار زينة سيدي سليمان، القائم بفرنسا. il y a des choses qui ont des prix énormes, الخوت tu vois, et vice versa. Ce qui est important, c'est ايوا اللي ما مشاش يشارك ويدير لايك ونكبروا هذه العائله شويه بزاف، وتابعوني مزيان. كنت راه كل نهار فيديو ولا كل يوم فيديو ان شاء ne الله. demande pas de te donner de l'argent. وهذا الشيء اللي درتو غادي تشوفوه. C'est ça. مرحبا بالخوت، مرحبا بالناس الجداد، Elle m'a gardé vraiment des الناس القدام، très très importants. نشكرهم بزاف. À mes enfants, mais c'est compliqué. C'est pas pas اللي متابعني في القناه القديمه، Tu lui achètes. اش هي قناه مزيان، القناه بديت ولكن باقي الفيديوهات القدام ما خليتش نخليهم. Yallah, ما عرفت عليه. parce que pour السميه اللي بدلتها، c'est pas parce que moi السميه مابقاتش عاجباني وبدلتها لسميه اخرى toi tu as اللي تقدر tu vas recevoir. Non, c'est parce que toi tu as, tu vas me donner. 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 Parce que toi tu as, tu vas me donner. Toi, tu as. راه لازال عليك. وهذا باش تشوفوا دابا انا وصلت للفرق الاخر، Donne. جبت التليفون. Mon fils, il a. Mais ça, c'est mon fils. هذه هي Voilà.
il a des gènes marocains purs. Parce que quand il a fait la liste des fournitures scolaires, il a rajouté à la fin une bicyclette. اليوم بعد الباسبور ربح الشيتا. Lui, moi, Tant qu'à faire, il aurait dû mettre une moto. الجلد وها المشكله ديال هذا Pour aller plus rapide. ديال الباص Momo, واحد السباق. هذا ما عندهمش الوقت الحكايه يدوزوا لسافون غادي يجيب البيستولي ديال البيستولي ديال السباق نخلص السباق قبل ما مزيان ترخف مزيان ونضربها بالبيستولي. وهذه ما غدا ان شاء الله ولا بعد غدا ولا اخر دابا السباق غير بلاصه في الرياض ومن نوصل ليها راه غادي نديرها. انا مهاني ما جبت انا عندي بس 37 عام 37 ans ان شاء الله جوان 38 moi, c'est pas يعني ما خاطر نبدا في غادي نبدا في الحلوة لا بلافو كملتو انا ما غادي نبدا في الحلوة. فوالا je commence داكشي ساهل ها ضربه ضربه. côté de ma tête les cheveux ولكن من الضرب petits mais كنوازي الصباغه باش ما يبقاش شي بلايص بحال حاطط الطومه دايزاش فيهم الصباغه كنوازي مزيان. tu les perds, les cheveux. لا مازال من نجي بالله نضرب الصباغه في الشتاء Que tu vas vieillir, ça va, mais je te dis tout ça. اما تندير لها سكوتش ولا حتى حاجه عرفت شنو ندير Un peu les cheveux de la tête. تنصباغه Les radis, ومن بعد تندوزها كون شويه فازله tellement inutiles. بلا ما تنبرد البلاصه هذاك Tu vas voir. بالسكوتش تيضيع الوقت. Écoute-moi, regarde, عرفت Dieu, je sais pas pourquoi à partir de خويا 50 ans, il te met des cheveux Maintenant, je dans le penche. oreille, dans le nez, et les sourcils, les doigts, ندوز على ça الباب va faire brocher. البلاصه تكون C'est incroyable. يديرهم الجل Les parents, je sais pas pourquoi, frère. لا بلاصه C'est moi ليه qui nous les mettre sur la tête. ندير فيهم السكوتش ندوز لي مع الكونج فاسي Les وصافي. cheveux assaisonnés comme on dit, poivre et sel, c'est sexy. c'est vrai انا بقات لنا الصباغه بزاف Les femmes, enfin, غادي نحاول باش شويه غادي نطلع المكازا ديال les الصباغه. femmes, si des auditrices veulent appeler, est-ce que ça les dérange un homme qui a les cheveux blancs? Yallah, je lance un débat. يلا دابا Qu'est-ce qu'elle pense de... Hein? دابا عيطوا عيطوا 035 300 عيطوا فريمون حسب باش جو سافوار خويا باسكو انا ما باسكو يا ديك ليستوار جورج كلوني وات ايلس وداك الشيء فهمتي هذاك كاع بون سي جورج كلوني باسكو سا مارش افيك تو المود القديم هذه حد خوكم بعيسى سونداج 035 الغربة. 300 وقلنا نتوما واش وتوحشنا المغرب توحشنا ولاد البلاد Voilà. تعرفوا عن الدوار توحش زينه اولاد حميد وتوحش سليمان وتنسلم على العائله كامله تنسلم على الصحاب نسحب على السكر الساكنه في سليمان ولاد حميد على جميع المغاربه ياك اينما كانوا. لا Vieillir encore plus. هو دابا وصلنا لنهايه الحال. C'est de noir, noir. سورتو البروميي جور كدير الصباغه كتبان باينه من بعيد Beina, regarde, Beina. tu es limite bark. Ah non, c'est chaud, c'est chaud. شو خويا Regarde, dis-moi en deux mots. وصلنا للنهايه اخواني. انا لنهايه الحال طلعتهم Comment ça se passe دابا غنمشي نقلب على من ناكل ونمشي نشوف كيف الصباغه. الفاكسان هذا هو هذا Là, ils الساعه. vont commencer priorité الناس دابا الخوت غادي نمشي نشوف واحد المكازا قريبه ليا انا غنمشي نشوف من ناكل ما نقصي ان شاء الله ما ونمشي نجيب الصباغه. ايوا تنتلاقاو في المكازا. هاي هو هاد الساعه تنتلاقاو في المكازا وندوزكم ليها. ايوا نشوف هاني يعني عرفتي دابا هو على قد مالح فاش كتكون دابا كنتي خارج المكازا اللي قريبه ليا هنايا هي ليدل. فوالا غندخلو ليها نشوفو لداخل كاينش من هذا المعقم. الخبز كانت الكمية غير اليوم.
هذا انت شي بريكول. هذا انت الصباغ شنو جابوا هاد الصباغ؟ دابا الخوت انا رجعت غادي نجرب هاد الصباغه شريتها من اللي بان خاطر يحطوا شي حوايج مزيان. اول مره كنشوف هاد الصباغه غادي نقلبها وغادي نشوف واش مزيانه في الرول، واش دوز في الرول مزيانه واش ما مزياناش. كانت مزيانه هي اللي ما كانتش مزيانه غادي نجيب الصباغه الاخرى ايوا نشوف نجربوا والله لحقاش هاد المكاسب تحط شي حوايج رخاص بزاف. ها هي غندوريها لكم. هي الصباغه خوت. هاد الصباغه ما عرفتش غادي نشوفها واش مزيانه ما مزياناش. حاليت نشوف واش على حسب في الرولو واش غدوز مزيانه ولا ما غدوش. خديتها على حسب كاين كاتبين فيها بلا ما في بلاصه هنا واحد البلاصه شفتها دايرين فيها بلا ما تقدر ندوزوها بالبيستولي. فين شفتها؟ La mère, elle me regarde. Non, on est désolé. Il regarde en version originale. هي هذه لحقاش شفتها في المود دمبلوا ديالها بلا ما تيقولوا بلا ما نقدر ندوزوها بالبيستولي ديال الصباغه. هذه هي اللي باغي ندوز بها نقدمها ومن بعد ندوز بها في ندوزها على حسب القبص. هذيك الزواقه ديال القبص هذه لا تنفعني لحقاش في الشتاء تجي شويه صعيبه والبيستولي تجي سهله. هاني غادي نبداو. دابا بحال قلتي قهوه شربتي قهوه دابا معايا. قهوه فيرتوال. لا alors le défi et le débat et l'appel aux auditeurs s'il te plaît Momo راه tout de suite ce que je vais dire à Gad c'est la question هي انه est-ce que je veux غسال الشيب شويه الشيب واش alors que نورا وي صباح الخير. شكون لاباس عليك كلشي بخير؟ الحمد لله يفوت. صباح الخير قاد. صباح الخير. ça va Nora où tu es où صافا الحمد لله. الو الو فين دابا؟ فين انت دابا؟ انا غدا نخدمها مزيانه خفيفه باش Mais dans تدوزها quelle ville? ما نسعدكش. كذا ما في. مالو كازا هي مدينتي نحس راسي مرتاح بحال بيتي انا خويا. Il y a des bouchons à Casa ou pas? صافا. مزيانه ما فيهاش. ينسحب لا لا صافا دابا لي فاكونس ما كاينش شحال. حيت هاد سيمين دو فاكونس ديال لي زيكول هادشي علاش في المدارس. نورا صراحه وبكل صراحه يجاوب بكل صراحه واش الشعر ديال الراجل شويه الشيب بحال قد مال لا ماشي عليك. لا بحالك. لا بحال قد المالح فاش ما كيسبغش شعرو. واش اسكو سي بو اسكو tu préfères واش كيعجبك؟ جادور لي شوفو بلون. دايوغ كنلقاه ديما كينقص منه. كنلقاه كينقص منه وكيقصر كنقول علاش كتمشي. مامو شكون تبعكم الصباح؟ مامو وتموت عليك مامو. بزاف نورا شكون انت من كازا. اما كاينش نهار اللي ما تمشوش هادي 10 سنين وانا متبع. Merci Nora. T'embrasse. Bonne journée. احسن منشط في العالم هو مومو. قاد on va confirmer مع رجاء. ايوا كنشكرو بزاف. كيفاش؟ انت الاذاعه ديالو انت دائما نشطنا دائما ندوزها مع الوقت. حنا داخل الدار ايوا ندخل عند الوليدات و شي تدويشه والنهار داز بخير على خير ونخليكم الغدا ان شاء الله ومع السلامه وتابعوا الطريق.
نتلاقاو غدا ان شاء الله في نهار اخر من جديد. نهار يكون نهار جديد ان شاء الله تبارك وتعالى. نوضوا في الصباح غنسجلوا شي شويه وغنسجلوا النهار كامل هذاك الشيء اللي غندير. وتابعوا معايا وتهلاو وتابعوا معك، واللي ما دار لايك يدير لايك، اللي ما مشاركش يشارك، ونتلاقاو غدا ان شاء الله. لا بقينا في حياتي.